المساعدة في المطبخ يا عزيزتي؟ بالطبع يا أمي الغالية. وفي المطبخ بعد انتهائي من تحضير الوجبة. أمي لقد انتهيت الآن، سوف أذهب لأراجع دروسي لأنه في الأسبوع القادم عندنا امتحان. حسنا عزيزتي، وفقك الله، لكن لا تسهري مثل الليلة الماضية. حسنا أمي، سأحاول. سوف أضع المقلاة في مكانها. إلى اللقاء، أنا ذاهبة. بعد مرور عدة أيام حان موعد الامتحانات. تلك الغبية ميار دائما تسبقنا، يجب أن نفكر في خطة حتى نصبح نحن الأوائل. ماذا يقول؟ خطة؟ مسكينة ميار. فكرتك رائعة، ولكن ماذا إذا سمعنا أحد الطلاب وأخبر الأستاذ؟ وسوف نفضح أمام جميع طلاب هذه المدرسة. بالكاد سوف تفضحون. لنجرب حظنا، وبالطبع سوف نكون نحن الأوائل. في أحلامكم الوردية. وفي المدرسة عند ميار، إنهم يخططون لخطة لكي لا تكوني أنت الأولى في المدرسة. ولكن أنا ماذا فعلت لهم؟ أنت لم تفعلي لهم شيئا، ولكن ماذا ستفعلين؟ الحسد والغيرة. لكن لا تخافي، عندي خطة رائعة. بعد اتفاق ميار وراما في الفصل. يا طلاب، لقد بدأت فترة الامتحانات، وهذا أول امتحان لديكم. أتمنى لكم حظا موفقا. بعدما انتهوا من الامتحان، قام الأستاذ بجمع أوراقهم. علاماتكم معروفة ككل مرة. ميار وراما علامة كاملة، أما ميرا وليسا نصف علامة. أستاذ ميار لقد غشت، لقد رأيتها تضع ورقة للغش في خزانتها، وإذا لم تصدقني فتش. ميار لا يمكنها الغش، سوف أرى الآن، وإذا كنت كاذبة سوف أعاقبك. ميار، ما هذا؟ هذا ليس من أخلاقك، الغش حرام. أستاذ، أنا لم أغش ولدي الدليل، خذ وانظر بنفسك يا أستاذي. بالنسبة لميرا وليسا، لقد عاقبهم الأستاذ حتى أنهم طلب السماح من ميار. أما ميار فقد توالت الأعوام وحققت جل أحلامها التي كانت تطمح لها وهي صغيرة. في هذه القصة هناك الكثير من العبر والأمثلة. العبرة الأولى هي أن لا تتخلى عن طموحك أبدا، والمثال الثاني هو من حفر حفرة لأخيه وقع فيها.